Hello يا حلوين، شلونكم؟ من زمان ما مصورين وما ناشرين بالقناة مالتنا، بس لأنه شوية ظروف ودراسة وامتحانات شهر الثالث، فأكيد ما راح نلحق. شوفوا، قاعدة أسوي قص دجاج أو حميسة دجاج، لأنه اليوم عندنا سفرة. لأول مرة راح أودي جهالي للألعاب، يعني ألعاب يعني بحديقة، وهذه موديتهم ألعاب مغلقة. موجودة هم ناشر reels اني موجود بالقناة، بس العاب هيك يعني بحديقة وكبيرة ما موديتهم. فهسه هم بالمدرسة وقاعد نحضر غدا، فقلت ليش نشتري من برا؟ فعندي صدر دجاج وعندي بوتيتة، فقلت اسوي بوتيتة وصدر دجاج مثل الحميسة، يعني طعمها كلش طيب، وراح اسوي لفات وناخذه ويانا. فخليكم ويانا وتابعوا الفيديو الاخير. لا تنسون تسوون like واشتراك وتدعمونا حتى تكبر قناتنا. مقصرين وياكم هالايام، ما قاعد نصور وما قاعد ننشر، بس الظروف تحكم. فلا تنسون تعليق، like واشتراك، تشتركون بقناتنا حتى نكبر سوية، ووسعوا الفيديو لأكبر عدد ممكن، نشروا، شاركوا ويا أصدقائكم، وإن شاء الله تستمتعون ويانا ب vlog اليوم. خلوكم ويانا. مدرستنا منا. لولو. يا جماعة الخير، رحنا للملاعب طلعت معزلة، ورحنا الماركت دبي استوقنا الشغلات، وهنا خطية رجعوا البيبسي. يا فشلة الفشلة. هاي. لقينا بس هاي يم الباب مال الملاعب. لولو، لولو، رحتي للالعاب؟ بحاذر ما اصور لكم الهوسه مال الغرفة مال التبديل وهاي، والله ما تسوى الهوسه، ما تسوى الطلعه، ما تسوى البرده اللي كناها. غسلوها، غير تغسلوها. يا يا يابا يابا عندك. والله العظيم شلون ونسه. لولو، تونستي؟ لولو، لولو، هاي منين جبتيها هاي؟ برا. من مدينة الالعاب؟ اي. خطيه لقيناها معزله. والله يا لولو، والله ما تسوى التبديله. قوقية، هاي ايش لابس؟ قوقية، سناد الجمال، سنة هذا الجمال بوبيل، هذا السنة، هذا الجنة، جماله. تاكل؟ يما الله. لولو، هاي العشاء اللي اخذناه. يا مدام. هذا العشاء لفات ولالنجي وقلاصات لايلون وبيبسي، كله راح حرامات. هاي الفاهيتا سويتها، والله افتحها من اللفة. هاي الفايتة عود سويتها. يلا القدر ما قدر، غير مرة ان شاء الله، ان شاء الله غير مرة. بس بعد هذا شلون قعد، فحبينا نراضيهم، رحنا الماركت دبي جبنا غراض وهاي حور قامت تبكي هناك، ردت اصور بس كتر صايرة هناك ازدحام كلش اليوم، ما اعرف ليش. جبنا هذولي. هاي حور قامت تبكي على الفراولة، جبنا لها. انت تحبين الفراولة؟ ايه. قولي والله. بموت. ايه. هلا. وانت تحب الفراولة انت؟ قولي والله. هاي دبان اشتري يا ابو صلاح. يما شلون تاكل هاي البنية. تعطيه بس الحالة هاي. من زمان ما مصورين بالمطبخ، والله مفتقدة التصوير كلش هواية. خلي اشوفكم شنو جبت بماركت دبي. الضوء مالتنا خربان، ضال على هاي، شوفوا على هاي النشرة مال ال counter اللي مخليتها، بس كافي عليه، يعني ما احب الضوء القوي، بس هسه على مود التصوير فشغلت فلاش. خلي اشوفكم شنو جبت. جبت هذا غسول الملابس، مسوين عليه عروض، كيلو ب2000 دينار اريال. طبعا هذا الاصلي مو التقليد، بس هم عندهم عروض، دائما يسوون عروض. و هاي قطعة ثانية، وهذا الشامبو ب3000. جبت هالمرة بالثوم، ذيك المرة جبت بالورد، وهالمرة جبت، حبيت أنا أجرب هاي، كلش زين النوعية مالته، فجبناها طبعا بفلوس الملاعين. كلش أحب هذا مال منظف مال الزجاج مال التلفزيون، هم يصير يعني أنا يعني أمسح بيه التلفزيون، الغراض، يعني كل شيء أمسح بيه، كل شيء، يعني شنو شيء عندي يحتاج مسح أمسح بيه. الثلاجة هم أمسحها بيه، لأن ينطي نسبة تلميع عالية. روح البتول، بتول نزع لولو. وهذا زاهي ب1500. خلي أشوفكم الكيس الثاني شنو جبنا. هذا الحليب على 1500 عارضينه، فجبت أربعة، واحد، اثنين، 1500، سوينا عليه عروض، ثلاثة. بعد شنو جبت؟ هذا مربى ب500 هاي، وجبت زبد، أحب الزبد على الدفاية، وصمون حميها. جبت هاي ركسونة نيفيا 3 ب2500، فجبت ثلاثة. وجبنا بعد شنو؟ هذا مرطب مال ايدين 500، وهذا هم حليب. شوفوا جبت أربعة حليب، كلش أحب الحليب ويا الشاي. وهاي حلويات للجهال، سنيكرز، هاي بربع سوينا همين، هاي كلها طبعا من العروض. هذا اثنين بربع هم مسوين عليه عروض، وجكاير وبس. هاي كيكة مال لولو، هاي لولو، باعي لولو، خل اشوفك لولو. الله، عوفيها مالاتها، ظلت تبكي على علج بس غالي ب1500، هو علج، هذا العلج ابو العصارة، بس ما عندهم عليه عروض، ف1500 مسوينه، فما اخذنا يعني، فراضيتها بهاي، راضيتها بهذني. يلا كافي، لا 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 لا، بس واحد. حبابة لولو، حبابة لولو. هاي اللفات اللي سويناهن راح نتعشى بيهن طبعا، خليهم من شوية للعشاء. وهاي النسات السنيكرز كلش زين، كل وحدة ليش كل وحدة اخذي. هاي مشترياتنا لليوم، هاي بفلوس الملاعب. بس والله يعني شغلات نستفاد من عندها اكثر، صحيح ونسي على مود الجهال وكذا وهاي، بس شغلات كنت محتاجتهن اني والله العظيم صراحة. بقالي بس القاصر تايد كملته، وعندي هم تشيز اني وهاي اثنين كافي عليه، كافيين تقريبا اسبوع 10 ايام كافي. وهذا النيو، هذا الشامبو والملمع والزاهي، وهاي المربى كلش زين 500 هاي سعرها. فرحنا على العروض، اخذنا النواقص مالتنا ورجعنا والحمد لله. لكل واحد نسينا وطلع من حياتنا، ماذا نقول له؟ ماذا نقول له؟ ماذا نقول له؟ سمعوا، تنساني ما تنساني. ورجعنا لكم اليوم الثاني. هاي بتول هناك زعلانة، طبعا كريسماس والطقطاقات حارقة الشارع، وجبنا نفاخات وجبنا كيك، بس شجرة ما جبنا لأن ما عندي مكان يعني بالغرفة أطلع الشجرة. وهاي بتول وهاي لولو، هاي لولو. جبنا بس كيكة صغيرة، جبنا للجهال لا ماما لا، روحي هناك وقفي يم بتول. بس صغير. هاي اللعبة مال لولو، أمل محتفلة ويانا بالكريسماس ولبستها tracksuit، هم طالع بلوزها من ورا. أنا هاي موتتني هاي. وهاي النفاخ جبنا طبعا هواية، بس شو بس اثنين قدامي، هذني صارت ورانا. هذول اثنين. ونكمل بقية اليوم الثاني على مود صورة صورة صورة. نكمل ال vlog مالتنا ونشرح لكم. لا تنسون بال like وتعليق وتشتركون بالقناة. سوونا لو قولي لهم سوونا like، like. مو هيجي like. like. like، سوونا like. 23. هاي النفاخات جبناها وطلع مكتوب عليها 2023 بدال 2025. اليوم ان شاء الله موني برا طبعا على الطقطاقات يطقطق. صار الساعة طقطق ب 2000 ونص دينار. جاب طقطاقات 2000 ونص. ما اشوفكم قوقي ايش قد حلو. هاي الطقطاقات مال بتول. بس هاي واكو وحدة صغيرة طقطقتها ومكة كبسولة. قوقية، هذا قوقية. تعال هنا يم بتول، خل اصورك. تعال جيبي جيبي يمي، جري جري. طبعا كان لابس عقال، وهاي هسه خلي لكم الصورة مالته، طقيت لهم صور. كان لابس عقال بس ما يقعد، كل ساعة ينزعها. هاي ايش قد حلو هذا، نزليه نزليه. بس الثانية. هاي ايش قد حلو هذا الولد، الله. عوفي عوفي عوفي، طبت الكهرباء. يا ابو العيد ميلاد نام، نام ابو العيد ميلاد. هلا ابو العيد ميلاد نام، قاعد نحاول نصحيه بس نعس مع الاسف. لا لا لا، من نغسل وجهه هي قاعد. راح نقوم نحضر الصينية مالته حتى يقعد بعد، حتى نكمله العيد ميلاد مالته، وحتى إذا نام بعد ما يخالف. يلا حبيبي اشرب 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 اشرب. لولو والله خليني اشوف الجمال مالتي. سلام. هسه خلينا نخلص الصينية ونرجع نصور لكم حتى انه وياكم نختم ال vlog اخر شي. bye. رجعنا لكم. طبعا شيء بسيط يعني مال مستعجل، احنا اصلا كنا ما مقررين نسوي، على اساس قلنا 26/1 يعني بيوم العيد ميلاد مال قوقية، عيد ميلاد لولو. وهذا خلص الفراولة. يعني هاي جبت بس كيكة والعندي بالثلاجة خليتها هنا. قوقية day happy birthday. لا كافي. شوفوا الكيكة، طبعا هي صغيرة بس شو بالتصوير مبينة كبيرة. لا خرب الكيكة ابو العيد ميلاد. يا لا شلون اسوي؟ يا لا تمسحين، ما يصير واحد يمسح بهدومه. دي قوقية هسه هسه بس خلينا نشوف. دشداشة مال قوقية. الله. الله، هاي اسمي هذا الوفاء من قناة الشباب، دائما وفية للاشخاص اللي يشتغلون ويانا. Happy birthday to you قوقية. قبل لا نطلع جو، بس انت ما جاوبني الجواب اللي انا كنت اريد. Happy birthday to you. هو نجاح. لولو. حقق نجاح. سوي القوقية، happy birthday to you. الشخصية هي. Happy birthday to you. لا، فاحكي لي شنو السبب اللي خلى زهراء جداحة؟ رأساً مو هسه نشغل الجداحة، فد شوية. بطلة في مسلسل. فد شوية نشغلها الجداحة، لا مو هسه، مو هسه. هو شوفي. شغلة شغلة. لا لا. لا، اي. يلا، لا اوف، خلي قوقية. يلا تعال قوقية، يلا تعال. اموني بعد لي هسه بالشارع، فما نقدر ننتظره لان قوقية نعس وراح تصير الساعة ب11، وهذول ما متعودين يسهرون. طق. قوقية وحور ما متعودين يسهرون. يلا تعال. Happy birthday. هاي نام السنة. وقعت مالتك. العقال عليه كلش حلو، بس ضاج من عنده. يلا قوقية، يلا. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jingle bells, jingle bells, jingle. يلا قوقية، يلا صفق، يلا قوقية. One-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. قوقية. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great. ومن هو حبيبي اي وشالع قليبي ومطلع الشيبي ولا شمع عطر غيرك والشب. Так. هاي اللي هذول جماعة، هاي الاتحادية على الرمي.